ההשלכות של הכיבוש המתמשך על האוכלוסייה הפלסטינית נחשפות לעין הציבורית בדרך כלל באירועים דרמטיים כמו מוות או הריסות בתים. אירועים אחרים, שלהם השלכות מהותיות על חיי היומיום, לא מקבלים כמעט במה. במסגרת הפרויקט המיוחד שלנו כאן בחברתית, שיחות מהעולם הערבי, שוחחנו עם חמאדה רומא, סייף פלסטיני מיריחו, שהקריירה הספורטיבית שלו נקטעה בגלל מעצר שווא. مرحبا. أهلا. فلما بلشت بلعبة المبارزة كانت هي عبارة عندي يعني بس لعبة أفرغ فيها طاقة، وأنا حبيتها كتير. بس شوي شوي اكتشفت إنه أنا موهوب فيها كتير، ومع البطولات اللي كانت تصير بلشت أخذ بطولة فلسطين، فأخذت بطولة فلسطين أكثر من مرة. אם היית ככה יכול לספר מה בדיוק גרם, מה קרה שבעצם שינה לך את הקריירה? شهر أوغست 2008 كنت طالع مع المجموعة الرياضية هاي على ألمانيا، وللأسف الجيش الإسرائيلي اعتقلني من الجسر، ومن هون بلشت القصة الصعبة اللي قعدت على إثرها شهرين بالسجن. كانت تجربة كتير صعبة، يعني كتير كتير صعبة، فيها أحداث كتير صعبة، فيها تعذيب، فيها ضغط نفسي، فيها تهمة. بعد شهرين طلبوني كمان مرة للمحكمة، هي كانت المرة السابعة. حكى لي إنه هذا خطأ، إنه كان في غلطة، لأنه اللي عمل هاي الحادثة انمسك، هو من الخليل كان. לאיזה מקום הגעת בעצם אחרי הפציעה ואחרי הוויתור על הקריירה? بعدها كتير ركزت على إنه لازم أعطي هاي الفرصة لحدا تاني. מצבו הבריאותי והנפשי של חמאדה לאחר שחרורו ממעצר השווא לא אפשרו לו לחזור לשגרת האימונים והתחרויות, ומאז הוא מאמן בסייף קבוצות נוער ברחבי העולם.